عمرك سمعت قبل كده عن جثة حاول أعدائها الانتقام منها لكنهم ما قدروش حتى يقربوا لأن ربنا وضع جيش كامل عشان يحميها؟ دي قصة الصحابي عاصم بن ثابت. بعد معركة شرسة قتل عاصم وهو بيقاتل بشجاعة، لكن أعدائه ما اكتفوش بموته وكانوا عاوزين ينتقموا حتى من جثمانه. وفي مكة كان في امرأة اسمها سلافة بنت سعد، وكانت شايلة جواها حقد شديد من الصحابي عاصم بن ثابت، لدرجة إنها نذرت نذر غريب جدا. نذرت إنها هتشرب الخمر في جمجمة عاصم لو قدروا يجيبوا راسه معاهم لمكة. عشان كده خرج شوية من الرجال يدوروا على جثته ويقطعوا راسه وياخدوه ليها. ولما اقتربوا من جثته حصلت معجزة عجيبة. ظهر فجأة جيش ضخم من الدبر، وهو نوع من النحل البري، وغطى جسمه بالكامل، وكل ما يحاول حد منهم يقرب يهاجموا النحل بشراسة. واستنوا لحد الليل ظنا منهم إن النحل سيختفي، لكن المفاجأة كانت أكبر. نزل سيل قوي فجأة وجرى في جسد عاصم بعيداً عنهم، فلم يستطيعوا الاقتراب منه، ولم يصل رأسه إلى مكة، ولم يتحقق نذر الانتقام. وكأن الله أراد أن يحمي جسد هذا الصحابي حتى بعد استشهاده. فهل كانت مجرد صدفة؟ ولا كرامة لبطل دافع عن دينه حتى آخر لحظة؟ ده جزء من تاريخنا الحقيقي. اشترك دلوقتي عشان تعرف باقي قصص الأبطال اللي غيروا العالم.